هوا من قديم الزمان. توحشكم والله يا البيضاوة، في وجدة عندي إخوان، لهجتنا أحلى من الحلاوة، مساء الخير أزول وخا مزيان، في كل الظروف دايما سوا، نسبان وعز الجيران. أيوة من سوق راس القنجة، من واتسوف الأكادير، من مراكش للبهجة، نفس العدا والعواشير، نفس الدين نفس الفكاوى، نفس الإيقاع والألحان، نفس الكم نفس الحفاوى. السلام عليكم وديا بربيا سكان مدينة الغبار، على اسمي الصديق الماحي من مدينة سيدي بلعباس في الجزائر، وأنا يا راوي وقوال كما يقولوا ندخل البلاد ونخرج البلاد. وهذه المرة الثانية قدرة ربي إن شاء الله راني نشارك في اللقاءات تاع الحكايات المغربية. وهذه السنة جينا من الجزائر باش إحياء التراث الشعبي المغربي، لأن كل القصص وكل الحكايات وكل الأساطير اللي تحكى في الجزائر ولا في المغرب عندها نفس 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 الشيء. بعض الأحيان أشياء تتغير في القصة، لكن سي لو ميم فون، لي ميم زيستوار كون تروف أون ألجيري، أون لي تروف أون تونيزي، أون لي تروف أون ماروك. دونك كاين قسم الحكاية، يعني الكلمة اللي نحكوها واللي نروها سي لي ميم زيستوار كون راكونت بما يسمى بشمال افريقيا، بالنورد افريك. وهذا ان شاء الله في هذا اللقاء ان شاء الله في هذه السنه لو تام تاع الغابه. دونك حنا اون بلان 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 دي سوار كي سو راكونت دو لا فوري. مثلا الحكايه نتاع البنت مع الاسد، كل واحد فينا يحكيها بطريقه تاعه. دونك هذا هو الجماليات، هذا هو لا ريشيس دو باتريمون اورال مغربان، كي تري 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 كيكمل بروفون دو لا كولتور، حتى في اللهجات الشعبيه اللي يستعملوها، بعض الكلمات اللي يستعملوها في الثقافه. وان شاء الله نتلاقاو، نقول للجمهور نتاعنا هنا السكان، بالخصوص يعني سكان الرباط اللي راهم هنايا، ان شاء الله يجوا يتمتعوا بالروات اللي جايين من الجزائر، جايين من تونس، جايين من افريقيا، جايين يعني من العالم اللي راهم هنايا. ان شاء الله يعني نفوتوا دو تري بيل سواري، ومرحبا بكم، وروحوا تسمعوا القصة الغريبة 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 نتاع السبع مع بنته. نحكيها لكم انا الصديق ولد محمد ولد الحاج علي، والله والله والثالثة اسمها الله، والله ما ندس عليكم حاجة في الحكاية. توحشكم والله يا البيضاوة، في وجدة عندي اخوان، لهجتنا احلى من الحلاوة، مساء الخير ازول وخا مزيان، في كل الظروف دايما سوا، نسبان وعز الجيران. بارك الله على مولاي. سير خويا لبلادك سير، سياحتنا محبوبة، النفع بلدنا خير، علاش نروح لأوروبا؟ زور صحراء وجبال وشم الهوا، بحر زرق من بعد يبان، في حمام سخون مرضك يداوى، من معدن قبل الإنسان. زير والمغرب خاوة خاوة، خاوة من قديم الزمان. قبل تدوم شاركت على قناتنا غيلاد ادرف البطولة زجاق دنا قصادة فذكر حميلونا او تتسكرتين جام تنمرتنج.